كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في طلب العلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع. وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. يا خير مبعوث بخير رسالة للناس، يا خير الأنام وأطهرا. نفديك بالأرواح وهي رخيصة ونحارب الغرب الدنيء الأغبرا. يا خير مبعوث بخير رسالة للناس، يا خير الأنام وأطهرا. نفديك بالأرواح وهي رخيصة ونحارب الغرب الدنيء الأغبرا. ما لم يضرك شتمهم وسبابه والله جل جلاله قد طهرا. فاسأل صفاء البحر ماذا ضره كلب مشى في شطه وتعثرا. لا لن يضرك شتمهم وسبابهم والله جل جلاله قد طهرا. فاسأل صفاء البحر ماذا ضره كلب مشى في شطه وتعثرا. كلب مشى في شطه وتعثرا. يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. صلى عليك الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. صلى عليك يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى،
فوق السهول وبالجبال وبالقرى.